السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا واحد الفيديو اللي مخصص لواحد السيارة اللي هي رونو اركانا 2022 hybride. هذه hybride فيهم جوج المواتور، فيهم واحد ال moteur essence، واحد الموتور ديال الضو اللي هما ال consommation ما كياكلوا والو اقل حاجه، وفي المغرب معفيين من الضريبه، ما كيخلصوش الضريبة اصلا، zéro ضريبه، وحتى الديوانه ديالهم الديوانه كتكون صراحة رخيصة بزاف بزاف بزاف. هذا الفيديو هذا باش نفتحوا العينين بزاف الناس اللي هما كيعتقدوا ان هذه السيارة غالية ومساكن. كاين الناس اللي ما كيعرفوش كيتكتبع لهم هذه السيارة باغلى ثمن. هذه السيارة غادي نعمل لكم القيمة ديالها، شحال غتقام عليك السيارة سواء في اوروبا او لا سواء في المغرب اذا دونتيها. هذه السيارة هذه المعلومات ديالها هما هادو، المعلومات ديالها عندنا كاملين. هذه السيارة هذه شهر 4 افريل اللي فات 26 2022، اللي ضربه في ال kilométrage 130 الف كيلومتر. قصدت نجيب لكم هذه السيارة هذه اللي ما غتكونش ضربه، غتكون ضربه شويه، يعني ماشي كاين بزاف سيارات اللي هما بحالها ونفس الموديل ديالها، وعندنا حتى 2023 هنايا في المزاد، ولكن قصدت نعطيكم هذه السيارة هذه باش نشوف شحال غتقام علينا، وغتقام علينا رخيصة. بالنسبة لي انا جاتني رخيصة. السيارة ها هي الاوتوماتيك، تبارك الله السيارة هضره على راسها. السيارة هذه باش نرجعوا للموضوع ديالنا الاصلي، السيارة هذه غادي تباع تقريبا هو الثمن كيشوكي صراحة. الثمن ديالها هو غتباع، اسمحوا لي، هنا هو هذا l'hybride، هذا الموتور هذا، اسمحوا لي، هذا الموتور هذا ديال essence وهذا ديال الضوء. الناس اللي ما عندهمش فكرة على l'hybride كيشوفوا فيها جوج الموتور، هذا ديال الضوء هذا ديال essence. هذا normalement كيخدم في اقل من 40 كيلومتر في الساعة على حسب ما كتقول رونو، وهذا كيخدم بعد 40 كيلومتر في الساعة اللي هو اصلا كيتقم عليك بال consommation تقريبا والو. الصراحة هاد السيارة هادي صراحة عجبتني وسيارة رائعة، وغنذكروا المشاهدين دائما في المزادات هنا ما كيبقوش يزينوا لك في الطوموبيل. السيارة كما كانت نظيفة ولا ماشي نظيفة، دائما كما هي السيارة كتحط لك في المزاد، راه ما كاينش شكون يخصنا، حيت الطوموبيل ديال la société، ديال الطوموبيل ديال la société. ولكن شوف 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 الخبرة، شوف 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 النقطة راه كيشيرها لك. شوف شوف ما تشمتني ما نشمتك، حيت سالينا contrat بيناتنا، الشركة ديالنا سالينا contrat مع هاد الشركة هادي، اي حاجة خصها ديكلاريها لنا. هاد السيارة هادي المفاجاة الكبرى هو هاد السيارة هادي الثمن ديالها هو، نرجعوا للسيارة من على برا، تبارك الله السيارة رائعة، انا عجبتني اركان اصلا كتعجبني، كيعجبني حتى الصوت ديالها صراحة. عرفتي هادي ملي كتغسل كتستيكا، ال W كتولي لك بحال ال W. 130 الف كيلومتر في اوروبا على علاقة مع اي دولة صراحة. تبارك الله السيارة، شوف هادي، السيارة الثمن ديالها ما غتفوتش 12000 اورو، والديوانه ديالها يا ساده، الديوانه ديالها هذا هو الصدمة، الديوانه ديالها هو 56480 درهم، وعباد الله 5 المليون و 600 ولا 650 راه فابور، يعني en total غتقام لك الطوموبيل بواحد قول 6 المليون 7 كاع 20 مليون غتقام لك السيارة. راه الصراحة فابور السيارة، والله الا فابور. عملنا اليوم هذا الحساب هاد السيارة، وكنقصدوا نهضروا على سيارات بحال هادو عاديين، راه كاين بورشات، كاين مرسيدسات الاخرين، كاين Classe C الاخرى، كاين GLE GLC. كنقصدوا نبدلوا الفكرة للناس، راه حتى هاد السيارات يمكن لك تدونو، فهمتي؟ حتى هاد السيارات يمكن لك تدونوهم وغيتقاموا لك رخاص على باش تشريهم في المغرب. غير الله ينعل الشيطان، حنا يعني الثقة ما كاينش. كيقول لي اخويا جالس في المغرب كي غندير باش نشري سيارة، سمحوا لي يدي كيتزعزع شوية، كيفاش غنشري سيارة وما غنشوفهاش وهادي. وصراحة حنا هكا باش خدامين بواحد الثقة كبيرة، بواحد ال contrat بيناتنا وبين هاد الشركات ديال المزادات. والله ما كنشوف الطوموبيل، كنشوفهم غير التصاور، وكنشريوهم غير في التصاور حتى النهار اللي اما كنمشيو نجيبوهم. انتم عشتوا معنا واحد التجربة درناها، ترجعوا لها لواحد الفورد، 2022 كوغا ST-Line، و عاد كنشوفوا السيارة ولا كيجونا في الكروات ولا الكاميونات. السادة السيدات، كنتم معنا مع مزادات ايطاليا، والسلام عليكم. اي سؤال، اي حاجة، بغيتو نوضحوها، بغيتو السيارات modernos، بغيتو السيارات قدامين، بغيتو السيارات 2025 راه كاينين موجودين، بغيتو السيارات ضاربين حتى 1000 كيلومتر ولا 5000 كيلومتر راه كاين كلشي تبارك الله. اي حاجة صيفطوا لنا في ال commentaire وحنا في الخدمة. وهاد ال vidéos كاملين تحفيزيين، علاش؟ باش نوضحوا بزاف الحاجات اللي الناس اللي للاسف اللي ما كتعرفش في السيارات، وحتى الناس اللي باغا تبدا في تجارة السيارات في المغرب ولا في اوروبا، احنا في الخدمة تبارك الله عليكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.